السلام عليكم، ça va؟ كي راكم الشيرات؟ راكم غاية؟ ما خصكم نجيب لكم شوية flan بال chocolat ولا لاتاي ولا؟ الحمد لله، يسلموا ايديك. ما تخموش، راني هنا على بالكم. شكرا. صحيتي. نور، يا لله يا لله يا لله، هكا طلعت حنين يا بابا. لا، انا كنت في الطريق يا تنسمع الزقاع والعياط، الطباصه يتكلموا، العواد يجيروا كيما هكذا وكلاب يتنابحوا. شنو نقول لك؟ هاي دخلت نسلك، هذا ما كان. وانت غزايه الفيسع جيت تجري برا، سبق الكوجينه، هاني جاي باش نتفاهم معاك. ما قلت والو، خلاص. واحد يشوف شوية تحسبوها له بزاف. بن عمي.